تعالوا لهون، تعالوا لهون شباب وبنات، تعالوا لهون. شو هو الرقم المكتوب على البلوز اللي لابستها البنت؟ مو مركزين. واذا كنتم مركزين وفعلا بشرط ما تعيدوا المشهد وما تكذبوا، اكتبوا لي بالتعليقات. على الفيديو اللي بعده. انا ما اعرفش هو اتقطع ليه، وانا عايزه افهم معاك هو اتقطع ليه. هو اتقطع وانا لابساه. حرقة امه للمحتوى، ضربة امه للمحتوى. شو يعني مش عارفة اتقطع ازاي وتقطع ليه؟ يا بنت الحلال انا عندي متابعين ظنهم عاطل، يعني انا هلا اذا بتركهم يحكوا على راحتهم يعني عن جد رح يقولوا لك اتقطع ازاي. طيب مو مشكلة، تكرم عيونك. متابعيني قالوا لك كيف انقطع. نصيحة اخوية، تابعوا الفيديو للاخر لاني تارك لكم باخر الفيديو شي رح يعجبكم، ذوقكم وبعرفه. تعالوا معي. ايه هلا بغض النظر عن هالاصوات اللي عم تطلع وعن الايه اللي عم بتقولها، حابب اقول لكم بانه هذا اللي عم يتمرن ما شب، بنت. هلا هي اللي بده يتزوجها اول شيء بده يطبخ وبده يجلي وبده يشطف وبده يكوي وبده يكنس ويمكن بده يحبل، لا مو يمكن، اكيد بده يحبل. الله يوفقك الهي. لا بدنا نروح، بدنا نهدى شوي وعلى بعض. اعطيني قطر راسك، تعال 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 تعال، اعطيني قطراف راسك ولك، اعطيني قطراف راسك وقرص راسك، والله لا عن ابو اللي نفضك عرس. لا بصوت عصام بباب الحارة. لا كثير هيك. لا نحن اللي بدنا نروح حبيبي، بتعرف انه عندك انوثه اكثر من بنات الوطن العربي كلياتهم، وانا واثق وبشهد هي العشر بالعشر اصابع بدي ابصم. حبيبتي انت يلي عملتي لي filler وبوتوكس وشد ورموش ورتوش وما بعرف شو هو. تعالي شوفي هالبني الادم الحلو، تعالي شوفي هالكياتة، هالجمال، هالظرافة. جماعة ادلب وينكم؟ انا بدي مون عليكم وابعث لكم هذا البني ادم مشان تطعموه شعيبيات. بصوا بقى، انا من اول ما شفته وانا عارفه انه ده نصيبي. ليه؟ عشان المناخير دي، والله دي مش مناخير عادي. هلا انا بعرف الحب من اول نظرة، الحب من اول لمسة، الحب من اول همسة مثلا، بس انه الحب من اول مناخير يعني انه والله شكلها نازلة جديدة على السوق. انا بحبك يا حمار يا حمار، انا بحبك انا بحبك. Oh my God wow. حبايب لا تستغربوا، شيء طبيعي كتير تحبوا للحمار، والطبيعي اكثر من هيك انه الحمار يحبها كمان. ليش؟ لانه الطيور على اشكالها تقع. ايوه. باقة تتبع أخرى موكبا فاح أريجا، باقة تتبع أخرى موكبا فاح أريجا أريجا. على فكرة يا guys هذا الفيديو مناسب للجميع، يعني بدك بحجاب بتلاقي، بدك بلا حجاب كمان بتلاقي، بدك بمكياج بتلاقي، بدك بلا مكياج كمان بتلاقي، بدك بلا لا لا مو لهالدرجة. هون بنكون وصلنا لنهاية الفيديو يا guys، بتمنى هذا الفيديو يكون نال اعجابكم، لانه بتمنى انا وفيديوهاتي ان نال اعجابكم، والقادم اعظم ان شاء الله. بشوفكم بفيديوهات جديدة، سلام.